وحسب أحدث التوصيات الطبية فلا داعي لاستخدام أدوية السعال إلا في الحالات التي يتم وصفها من قبل الطبيب المعالج، وذلك خلافا للتصور العام بضرورة تناول أدوية مهدئة للسعال بمجرد حدوثه، وخصوصا أن معظم هذه الأدوية تكون حلوة المذاق ومفضلة من الأطفال، إلا أنها يمكن أن تسبب أعراضا جانبية. وتشير التوصيات الأكاديمية الأمريكية للحساسية والربو والمناعة إلى عدم جدوى استخدام الأدوية، موضحة أن السعال يعتبر آلية دفاعية من الجهاز التنفسي تساعد الطفل على إزالة المخاط والالتهابات والمواد التي تسبب حساسيات معينة. وعلى الرغم من أن السعال يكون عرضا مزعجا للطفل، فإن معظم الحالات تنتهي من تلقاء نفسها، ويمكن استخدام الأعشاب الطبيعية التي تساعد على تهدئته. نرحب بضيفتنا في الاستوديو دكتورة ريتا خليل، اختصاصية طب الأطفال والربو والحساسية في مؤسسة الفردان الطبية. دكتورة أهلا بك معنا. صباح الخير. ماذا يسبب السعال لدى الأطفال، وحتى يعني نتحدث أيضا عن الكبار، ما السبب الرئيسي؟ وهل أدوية السعال طرأت عليها بعض التغييرات في مادتها الكيميائية بحيث أصبحت أكثر سلامة لاستخدامها عند الأطفال خصوصا؟ صباح الخير. السعال هو ديزيز أو ردة فعل لأمراض كثيرة ممكن نعاني منها، وهي أكثر سبب ممكن تعمل مشاكل للأهل أو للأطفال خصوصا، ما بيقدر الواحد ينام بالليل. فأول شيء بالسعال أو الكحة لازم نفتش على سبب السعال. لما بنلاقي السبب السعال بخف. أسباب السعال فيها تكون كتير إلى أسباب، فيها تكون ربو، فيها تكون حساسية، فيها تكون after viral infection، حيلا شيء common cold، influenza، جريب، فلو يلي معروف بعد سيلان أنف. بيقولوا لنا الأهل إنه دغري الولد بصير بيسقط على صدره، بصير يسعل سعالات ناشفة. في يكون ديوت وريفلاكس، يعني في الأسيديتي أوقات بتزيد السعال هيدا. في يكون سببه التهاب الجيوب الأنفية، فمشان هيك الولد كمان بيسعل. فأول شيء سبب للسعال لازم يشوفوا طبيب أطفال أو طبيب عائلة، هو يحدد شو سبب السعال لنرجع نعطي الدواء المناسب. وبالتالي يعني هل هنالك تأثيرات جانبية من الممكن أن تطرأ بعد استخدام هذه الأدوية، أدوية السعال، بعيدا عن فكرة بأن الدواء في حد ذاته يقلل من أعراض السعال التي تعرفنا أو تعطينا معلومات عن أمراض ثانية؟ صح. مثل ما تفضلت قلت حضرتك، السعال هي دفاع الجسد على الفيروس يلي نحن او الانفكشن، الالتهاب يلي لقطنا. فانا بقول لهم للاهل اتركوه يسعل، لانه بده يظهر كل السكريشنز، حتى وان كان السعال مزعج بالنسبه اليه. بهالاحوال نعم في حالات كثير نادره الاهل او الطبيب يضطر انه يوصف دواء سعال، لانه الولد ما بينام كل الليل، لانه كل نهار مزعوج. بهالحالات اكيد يلي لازم ننبه منه كل دواء السعال يلي في بقلبه كوديين. الكوديين كثير مؤذي للولد ان كان ولد او للكبار، لانه الكوليدين في يعمل نعاس كل نهار، في دلو نايم الولد، واذا حدا كبير سايق في يعمل اكسيدنت لانه يغفل، في يعمل مستخلص من الافيون. نعم، في يعمل hallucination، يعني بصير يلهوس. تأثيرات من هذا النوع. بيعمل hallucination، بصير يلهوس، خاصة إذا كان الكمية أكثر ما لازم. في يعمل ضيق بالتنفس إذا كانت دوز كمان عالية، وفي كمان يوصل للدث بمحلات، بيعمل ضيقة نفس إذا أخذ الكوديين بكمية عالية. أدوية السعال عالية مصنوعة بالأساس من أعشاب طبيعية كما ذكرنا. الكوديين إجمالاً أنه صار removed from the market، إن كان بأمريكا أو من قطر هون عنا منه موجود بالماركت. دواء السعال الثاني اللي أكثر شيء موجود هلأ هو بيكون بيزد على الهاني، العسل، بيزد على الأعشاب الطبيعية. هيدا ما كتير بيأذي وما بضر، بس أكيد لازم نستعمله بوصفة طبية وبعد عمر ال4 سنين أو ال6 سنين حسب نوع الدواء. طيب كيف نخفف من أعراض السعال إذا كان مزعجا ودون
الاعتماد على أكثر سبب للسعال، العلاج السعال هو بنقول جود هايدريشن. يعني قد ما فينا نعطي سوائل للولد، في ياخذ اورنج جوس، عصير ليمون، في ياخذ تي اذا عمره بعد السنتين، فينا نحط مع التي شاي عسل، فينا نحط شويه حامض اذا بيقبلوا الولد. وفعليا يعني جود هايدريشن، يشرب سوائل كثير. ثاني شيء مخفف للسعال هو العسل. بعد عمر السنة أكيد ما فينا نستعمله تحت السنة، فينا نعطي حسب العمر نص ملعقة 3 مرات بالنهار. إذا الولد ما بيقدر يشرب شاي تحت السنتين فينا نعطيه شوية عسل. مشان هيك أدوية السعال كلها يلي شوي سيف فينا نستعملها بأمان فيها عسل أو بيكون مرسوم نحلة عليهم. هل يمكن الاستعاضة عن دواء السعال بالوصفات الأعشاب الطبية والعسل؟ أكيد مثل ما قلت بالكامل أم لا؟ بالكامل فينا أكيد، إلا بحالات كتير قليلة لما الولد عن جد ما بيقدر يخفى بالليل، ومرات بنضطر نوصف دواء سعال بس لنسكت الأهل. بس هي فعليا إذا فينا نترك الولد يسعل منا آخر الدنيا. فينا نحط إيميديفاير أول يومين بريحه، فينا نعمل مغطس مي فاترة، في يتنشأ البخار، كلهم هودي بيساعدوا إنه نخفف السعال. وفي الولد يصح ب3 ل5 أيام لجمعة، لو بقيت السالة على جمعتين فيها تدلع على 2 ويكس بس، منا بيج ديل، منا مشكلة، في صح بلا دواء. المهم أن يترك هامش لآلية الدفاع في تعزيز المناعة. صحيح. صح. شكرا جزيلا لك يا دكتورة ريتا خليل، اختصاصية طب الأطفال والربو والحساسية في مؤسسة الفردان الطبية. شكرا جزيلا. شكرا لكم.